السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلاب الحلوين، رح نبدأ معا درس العلوم. رح ناخذ اليوم عن حاجات الحيوانات الأساسية. هلا عندي ما الجزء الظاهر في الصورة؟ أول هون عندي المراجعة للحصة السابقة. الجزء الظاهر بالصورة ماذا يظهر عندي؟ ما هذا الجزء؟ ماذا أسميه؟ رأس. أسميه الرأس. أسميه الرأس. ما هذه الذي يركض بها؟ الأطراف. يركض الثعلب الأطراف. الأطراف اللي هم اليدين والرجلين. الجذع. الجذع هذا يشمل الجذع أول البطن والظهر والصدر. بطن والظهر والصدر. والآن هيا نتعرف إلى حاجات الحيوانات. الحيوانات لها حاجات خاصة بها، كما قلنا إنه للإنسان حاجات خاصة، وكذلك النباتات لها حاجات خاصة، كذلك الحيوانات لها حاجات خاصة بها. أول هلا عندي هون الحيوان الكلب هون ماذا يفعل؟ يشرب الماء. يشرب الماء. بماذا يشرب الماء؟ بفمه، صح؟ أول هيا الماء. يشرب الماء. هون يشرب الماء أول. الصورة الثانية ما عندي هون العصفور، هذا الطائر أول. الطيور ماذا تستخدم الطيور أول؟ هي ماذا تعمل؟ الهواء. حاجات أساسية كذلك الهواء. حكينا من حاجات الأساسية للحيوانات الماء، كذلك الهواء. هيا نتنفس مع بعض الهواء يا أول. كيف تتنفس الهواء يا أول؟ هل تستطيع العيش بدون الهواء؟ لا نستطيع العيش بدون الهواء. كذلك الطيور لا تستطيع العيش بدون الهواء. إذا من الحاجات الأساسية حكينا يا أول، من الحاجات الأساسية للحيوانات حكينا الماء. الماء كذلك الحاجات الأساسية الهواء. الهواء. الماء والهواء. احفظ معي الحاجات الأساسية للحيوانات: الماء، اثنين الهواء. اثنين الهواء. كذلك ما هي الحاجات الأساسية للحيوانات يا أول؟ ماذا يفعل هذا الحيوان؟ ماذا يفعل؟ يحتاج الحيوان إلى الغذاء. يحتاج الحيوان إلى الغذاء. حكينا أول يحتاج الحيوان إلى ماء وهواء وغذاء. هذه هي الحاجات الأساسية للحيوانات. الحاجات الأساسية للحيوان الماء والغذاء والهواء. الماء والهواء والغذاء يا أول. هلا ننظر هنا. ما هذه الصورة؟ صورة البقرة. ماذا تفعل أول؟ أنها تحصل على غذاؤها. ما الغذاء التي تحتاجه هذه الحيوانات؟ الغذاء التي تحتاجه يا أول هذه الحيوانات تأكل العشب يا أول. هون تأكل العشب. الغذاء هون الحيوان تأكل العشب. هون ماذا يفعل هذا الأسد يا أول؟ والنمر ماذا يفعل؟ يشرب الماء. يتناول الماء يا أول. هون الماء يحصل أول غذاء. تأكل أول. الصورة الأولى تحصل على غذائها. الصورة الثانية تحتاج الحيوانات إلى الماء. الصورة الثالثة تحتاج الحيوانات إلى الغذاء. هنا حاجات الحيوانات الأساسية: أول شيء الغذاء، اثنين الماء، ثلاثة الهواء. غذاء، ماء، هواء. الغذاء، الماء، الهواء. هذه هي الحاجات الأساسية للحيوان. هيا بنا نلعب ونضع حاجات الأساسية للحيوانات. عندي مجموعتين: الحاجات اللي بيحتاجها الإنسان والحاجات اللي بيحتاجها الحيوان. أول أنا بدي حاجات الحيوان. هلا الكتاب بيحتاج الحيوان؟
لا يحتاج الحيوان. المقعد يحتاج الحيوان؟ لا يحتاج الحيوان. هلا الشجرة هل يحتاج النبات الحيوان إلى غذاء؟ نعم يحتاج الحيوان إلى غذاء. الماء هل يحتاج الحيوانات إلى ماء؟ نعم تحتاج الحيوانات إلى ماء. الهواء هل تحتاج الحيوانات إلى هواء؟ نعم تحتاج الحيوانات إلى هواء. إذا الحاجات الأساسية للحيوانات غذاء، ماء، هواء. غذاء، ماء، هواء. هل جميع الحيوانات تتغذى على الطعام نفسه؟ هيا ننظر بنا، هيا بنا نشاهد كيف إنه الحيوانات بتتغذى كلها على نفس الطعام، نفس الأكل بياكلوا، ولا في أشياء متنوعة يا أول؟ ماذا ننظر هون؟ القطة، ماذا تأكل القطة؟ إنها تأكل اللحوم. تأكل اللحوم يا أول. ماذا تأكل البقرة هون أول؟ البقرة تأكل العشب. الصورة الأولى القط يأكل اللحوم. البقرة تتغذى البقرة على العشب. يا أول ما هذا؟ إنه الأسد يا أول. ماذا يأكل الأسد؟ يتغذى الأسد على اللحوم. يا أول غزال. ماذا يأكل الغزال يا أول؟ يتغذى الغزال على العشب. إذا أول بنلاحظ هون عندنا بدرسنا هذا الحيوانات جميعها تتناول نفس الغذاء، ولا تأكل بعضها تأكل العشب وبعضها يأكل اللحوم؟ إذا بعض الحيوانات يتغذى على الأعشاب والبعض الآخر يتغذى على اللحوم. عندي القطة صورة القطة هون يتغذى الحيوان على اللحوم، وصورة الأسد يتغذى الحيوان على اللحوم. عندي صورة البقرة يتغذى الحيوان على العشب، وعندي صورة الغزال يتغذى الحيوان على العشب. هون عندي إذن غذاء الحيوانات بعضها آكلات اللحوم والبعض الآخر يتغذى على الأعشاب. البعض الحيوانات يتغذى على اللحوم وبعض الحيوانات يتغذى على الأعشاب. هي عندي البقرة تأكل، الغزال من الحيوانات آكلة العشب. هي عندي الغزال الصورة هذه، الغزال من الحيوانات آكلة العشب. الغزال يأكل العشب. ماذا يأكل الغزال يا أول؟ الغزال يأكل العشب. البقرة من الحيوانات آكلة العشب. إذا يا أول الغزال والبقرة من آكلات العشب. الجمل يا أول من حيوانات آكلة العشب. هيا ننظر هنا إلى الأسد. الأسد ماذا يأكل؟ الأسد يأكل اللحوم. يا أول القطة ماذا تأكل القطة؟ تأكل القطة اللحوم. يا أول ماذا يأكل هون؟ النمر قاعد هون. ماذا يحتاج الفهد ليصطاد فريسته؟ هون عندي احنا حكينا عن الحيوانات بعضها آكلات اللحوم وبعضها آخر آكلات الأعشاب. حكينا عن القطة تأكل اللحوم والأسد باكل اللحوم يا أول. حكينا عن الجمل، حكينا عن البقرة، وحكينا عن الغزال بياكلوا العشب. هلا ماذا يحتاج الفهد؟ هذا يا أول يصطاد فريسته. هيا ننظر ماذا يحتاج الفهد يصطاد فريسته. يحتاج إلى مخالب قوية وأسنان حادة ليقطع بها اللحوم. يحتاج إلى المخالب هي الأسنان القوية اللي بتكون عند الفهد حتى يقطع اللحوم ويتناولها ويفترسها ويتغذى عليها. هذا هو اللي بيحتاجه الفهد يا أول. المأوى إلى هنا يا أول. المأوى رح نحكي عنه بالحصة القادمة إن شاء الله يا أول. خلينا بس اليوم نأكل، أنا مثل ما حكينا يا أول عن الحيوانات آكلات اللحوم. يا أول اللي تعرفنا عليها هذه الحصة، وبعضها الحيوانات آكلة
العشب. هذا هو درسنا لليوم. حاجات الحيوانات الأساسية اللي هي الماء والهواء والغذاء. حاجات الحيوانات الأساسية الماء والهواء والغذاء. كمان حكينا عن آكلات الحيوانات اللي بتاكل اللحوم، وحكينا عن الحيوانات اللي بتاكل الأعشاب. لهون يا أول درسنا انتهى لحصة العلوم. يعطيكم العافية.